نحن بالكارنتينا، حي من أحياء بيروت. بس مفصول عن باقي المدينة من كل الجهات. من هيدي الجهة بيفصلوا أوتوستراد الشمال عن منطقة مرمخايل. في بس جسرين ليقطعوا السكان على طول 1.5 كيلومتر. وهيدي الكارنتينا هون، ومن تاني جهة منطقة صناعية. وأوتوستراد تاني بيفصلوا الحي عن النهر. نهر بيروت. أما المرفأ هنيك بالأخير والمناطق العسكرية حده تفصل الكارنتينا عن البحر. البحر الأبيض المتوسط. تاريخ منطقة الكارنتينا مرتبط بشكل مباشر بتاريخ مرفأ بيروت. قبل المرفأ كان خليج الخضر شط رملة معروف بجماله وبحيطه أراضي زراعية. وهون بأواسط القرن ال19 عمرت السلطات العثمانية أول محجر صحي للمسافرين بحراً بمنطقة الشرق الأوسط. هلأ صار المحجر سكنة عسكرية لفوج الموسيقى بالجيش اللبناني، ومش باقي غير كم مبنى من أيام المحجر الصحي. واللي باقي كمان هو الاسم كارنتينا. وكأنه كمان بقيت وصمة الحجر على الحي لهلأ. بس نحن مش جايين تنحكي عن التاريخ، لا، نحن هون تنشوف الأولاد عم تلعب. تنشوف ونسمع. ايه، نشوف ونسمع. بالكارنتينا الولاد بيلعبوا بالشارع. ما في كتير سير. في مساحات واسعة للهو. بس مش خطير إنه يلعبوا الولاد بالشارع؟ ممكن يصير لهم شي أو حدا يعمل لهم شي. أو يمكن بالعكس، الشوارع يلي بيلعبوا فيها الولاد هي شوارع آمنة. الأهل والجيران بتضل عينهم على ولادهم، والولاد نفسهم بيتركوا عينهم على الكبار وبصيروا مسؤولين أكتر عن حالهم. يا شباب ويا صبايا، انتو بشو بتلعبوا بالحي؟ فوتبول وكرة سلة.
دقيتها كمان تانكي ثلج مي وكل شيء. ثلج مي مثلا هلا نحن انقسم لجماعتين نعمل بكا بكا اخر شخص بيضل هو بده يلحقنا. بس اذا قرب لعندي وانا مي خلص بخسر بصير معه. اذا قلت دغري ثلج ما في يلقطني لان انا مجمد. قلي ما قلي ايه قلي وبلبل ايوه بلبل. كنت لعيب والله كنت خسرهم. لا بنجيب بحص، عرفتي كيف؟ مثلا 5 بحص وبنزتهم بالأرض وبنصير نعمل ايدنا هيك ويلا يلا يلا. الفينش عبارة عن طابة صغيرة بنحط نحن حجار فوق بعضهم وبيقف واحد من هالولاد هيك وبس نزتها يوقع الحجار نقول فينيش. نلعب غميضة بين البيوت، ياما عالم تسبنا وتنزعج. نلعب فوتبول بالشوارع بين البيوت. هيدا الخزان كنا نتسابق مين بده يطلع عليه، في سلم من جوا كنا نطلع لفوق. هيدا الخزان انعمل مشان مسلخ بيروت الحديث، كان أحدث مسلخ بالشرق الأوسط والدول العربية. اليوم ما بقى فينا نوصل على المسلخ، سكنة عسكرية تانية. منطقة عسكرية هون، سكنة عسكرية هونيك. ليش في هالقد عسكر بهالحي الصغير؟ ايه وفي غيرن، ما هي الكارنتينا خلال الحرب صار فيها قتل وتهجير وتحولت لمنطقة عسكرية للميليشيات المسيحية. نرجع بنحكي عن الموضوع بعدين. بس لما خلصت الحرب أخذ الجيش اللبناني هيدي المواقع وتمركز فيها. وغير الثكنات العسكرية في مكان السكان ما فيهم يفوتوا عليه والولاد ما فيهم يلعبوا فيه. ولا؟ وين؟ هون ورا، مش شايفة؟ شو هيدا على المزبوط؟ شكله جنينة. ايه مزبوط، جنينة وجنينة عامة كمان. وليش مسكرة؟ سؤال وجيه. يا شباب يا صبايا، ليش جنينة مسكرة؟ هن لأنه عدة أسباب. أوله قالوا كورونا، من بعد الكورونا صار في أزمة اقتصادية، بتعرفي صار في تضخم. هذا العامل بس يجي هون المعاش صار ما بيعمل له شيء، عم بيقللوا من ساعات العمل. وكمان نفس الوقت في ممتلكات هون بتخاف عليها انه الاطفال بيكسروا هيدي الممتلكات وما عندهم هالقدره، بيرجعوا بيعملوا اعاده تاهيل من اول وجديد. من الجنينات خلقت للأولاد، خايفين على شجرة تنكسر أو شيء حط في حرس. لا انه هن مفكرين كرمال انه الكورونا وما كورونا، ما خلصت كورونا عشو يعني شو بدنا نفتح الجنينة نلعب نتسلى فيها. ما هاي الجنينة من نحن وصغار كنا بنلعب فيها. أنا وعمري 2 بلعب فيها الجنينة بعرفها. كان في مسبح، ما كان في كل هالألعاب، كان في أشياء كتير كانت تضلها مفتوحة. سكروها شي سنة، اجت جمعية غيرتها شوي، وهلأ على في جمعية تانية كمان ده. أصلاً ما بنستفيد منهم شي، عم يجوا بس يعمروا يعمروا يعمروا. فهمت. فهيدي حديقة عامة مسكرة. مزبوط، وهذا الشيء مش غريب ببيروت على فكرة. بمدينتنا العزيزة تتسكر حدائق عامة للصيانة أو للتجديد أو لأسباب غير محددة، تبقى مسكرة سنين وسنين حتى إشعار آخر. هيدي حالة جنينة الشوفة بالأشرفية يلي سكرتها البلدية بال2019 بحجة الصيانة، وبعدها لهلأ مسكرة. نفس الشي بجنينة المفتي حسن خالد بتلة الخياط يلي تسكرت كمان بال2019 على أساس إنه في مشروع موقف سيارات للمنطقة تحت الأرض، وإنه بيرجعوا الحديقة فوقه بتصميم حديث. دمروها المقاولين ويلي صار. وهيدا هو المكان بعد 5 سنين.
وهيدي حديقة تانية تسكرت بسبب الصيانة، بس وضعها شوي أفضل. بعض الزوار قادرين بشكل أو بآخر إنه يفتوا لها. ومش بالضرورة إنه تتسكر الحدايق بشكل صارم لينمنعوا الزوار من الدخول إلها، ممكن بكل بساطة إنه تنهمل. حديقة اليسوعية بجعتاوي هي حديقة عامة منها مغلقة تماماً ولا عن جد مفتوحة. رسمياً هي مسكرة من سنين لأسباب بتتغير باستمرار، بالأول كورونا، وبعدين إضراب الحراس، ومن بعدها لهلأ أعمال التجديد والصيانة. بس فعلياً الحديقة عم تكون مفتوحة بسبب وجود مكتبة السبيل جواتها. فالحديقة بوضع غير مستقر، الزوار فيهم يفوتوا إذا عندهم العلم وإذا عندهم الجرأة، خاصة إنه لازم يفتحوا أحياناً الغال تحت عيون الحراس. بس مش كل الزوار بيعرفوا، وأصلاً مش كل الزوار مرحب فيهم حسب شكلهم وأصلهم وفصلهم. قصديك اللاجئين السورية؟ لا، ما قصدي شي. على كلن. حرش بيروت أكبر حديقة عامة ببيروت. الحرش مفتوح بس الفوت عليه شوي معقدة. الحراس بيراقبوا عن كسب كل مين بيعبر البوابة المفتوحة نص نص. جنينة الصنايع، وأخيراً حديقة شكلها مفتوحة وشغالة، موقعها بنص المدينة وممكن الوصول إلها بسهولة. مكان اجتماعي شعبي لسكان بيروت مع أولادهم. بس عم تسمعي هول الصفارات؟ إيه، كل مرة بتسمعي فيها صفارة فهيدا بيعني إنه حدا عم يعمل شي محظور. ما فيك تلعب بالطابة، وما فيك تجيب أكل، وما فيك تقعد على العشاء. هيك قررت الشركة يلي عم تدير الحديقة. لحظة، في شركة خاصة عم بتدير الحديقة؟ إيه، وبتعرفي أي نهار قرروا إنه مناسب يسكروا جنينة ليريحوها؟ أي متى؟ يوم الأحد. بال2016 أعيد تصميم وتجديد حديقة الكارنتينا بتمويل دولي من قبل إحدى المنظمات الغير حكومية. وبال2020 من بعد تفجير مرفأ بيروت يلي ضرب الكارنتينا بقوة، تم إعادة تأهيل الحديقة وإعادة تصميمها جزئياً كمان مرة. كتير عبثة إنه يكونوا الأولاد عم يلعبوا بنص الطريق بينما فيها الجنينة العامة الحلوة والمرتبة هون دغري، بس مسكرة. لازم تكون هيدي الجنينة مفتوحة والولاد بقلبها. لحظة روقي، أوكي بدنا نفتح الحدايق العامة، بس كمان أساسي إنه يكونوا أولادنا عم يتواجدوا ويلعبوا بالشوارع والساحات. شكله جاي التنظير. إيه، بدي نظر، حدا عنده مشكلة؟ ما في شي بيغني عن اللعب الحر والعفوي بمساحات المدينة. ليخلقوا الأولاد علاقة مباشرة وحيوية معها بلا سياج وبلا ضوابط. في أحلى من إنه تتحول المدينة كلها لملعب مفتوح ويصيروا البنايات والشجر والعواميد والساحات جزء من ملعبهم الكبير؟
يتواجدوا يتآلفوا، فليكن. بس ليش عم يلعبوا فوتبول بهالقرنة هون بينما في كل هالمساحة الفاضية بالوجه؟ هيدا سؤال وجيه. أولاً هيدي بورة وتستعمل كموقف للسيارات، طبعاً مثل أي بورة تانية بالمدينة. خلال الأسبوع ممنوع الولاد يلعبوا بالطابة فيها كرمال السيارات، بس بينسمح لهم الأحد وبالأعياد. بس الأهم إنه في قصة مثيرة لهيدي البورة. بالتسعينات ولحديد من كم سنة كان في هون بالتحديد ملعب لكرة القدم. عن جد؟ ملعب فوتبول حقيقي؟ مع جول وكل شي؟ إيه، بأوائل التسعينات بعد الحرب لما رجع سكان حي الخضر لبيوتهم واستعادت المنطقة حياتها، قررت مجموعة من الجيران من محبي كرة القدم إنه يعملوا ملعب فوتبول، فاستخدموا هيدي الأرض الفاضية يلي حد بيوتهم، حولوها لملعب حقيقي. جمعوا مصاري من بعض وجابوا شخص مع جرافة تيحضر الأرض، وجابوا كاميونات الرمل ووصوا عند حداد بالحي على عرضات. يعني هي الأرض كمان تملكها البلدية؟ لا، هيدي الأرض معمولة من شي 40 عقار صغير بيملكها كتير أشخاص، وكانت كلها مباني سكنية. وشو صار بالمباني؟ قبل الحرب كانت الكارنتينا جزء من ما يسمى أحزمة البؤس أو مدن الصفيح، يلي بتضم كمان تل الزعتر والنبعة وصبرا وحي السلم والوزاعي وغيرهم. وكانوا سكان هيدي المنطقة من الطبقة العاملة، كان فيها عرب المسلخ وبعدين الأرمن يلي هربوا من الإبادة وسكنوا بخيم، ونازحين من الجنوب والبقاع، وعمال فلسطينية وسورية وكراد، كلهم اجوا يشتغلوا بالمدينة، بالمرفق، بسكة الحديد، بالمعامل. وكانت الكارنتينا عندها أهمية استراتيجية بحكم موقعها على البحر وكيف بتفصل بين بيروت والضواحي الشرقية. بكانون الثاني 76 ارتكبت الميليشيات المسيحية أول مجزرة بالحرب الأهلية، وكانت بالكارنتينا. تقتل كتير وتهجر كتير وتدمر جزء كبير من الحي، ومن بيناتهم كل المباني يلي كانوا على هيدي البورة يلي صارت ملعب فوتبول. نظموا الكبار هيكلية فريق وصاروا يدربوا الولاد ويدعوا فرق من أحياء تانية تيلعبوا ضدهم. بال2015 نظموا دورة الشهيد عبد الباسط مطر، وشارك فيها فرق من الناعمة والجناح والوزاعي ومرم خايل وسن الفيل. وهيك صارت البورة مركز للحياة الاجتماعية داخل الحي، وكسرت شوي عزلة أهالي الكارنتينا. ومثل ملعب الكارنتينا بلش يظهر بأوائل التسعينات كتير ملاعب شعبية ببيروت وضواحيها. كان مشروع الإعمار بعد ما ركب، والاستثمار العقاري بعد ما سيطر على كل المدينة. كان بعد في مساحات فاضية ومش مسيجة، وبما أنه الولاد بدهم يلعبوا بعفوية وحرية بقلب أحيائهم، قرروا أنه يحولوا أي بورة مفتوحة لملعب. في كتير من هالملاعب اختفوا اليوم. ليش؟ ما في سبب واحد: المضاربة العقارية، منطق الملكية، تسييج الأرض، السيطرة الأمنية، انتشار الملاعب الخاصة يلي بتتأجر بالساعة. بس على الرغم من كل هالشي بعدهم سكان بيروت عم بيلاقوا طرقهم للوصول للمساحات المفتوحة، بالتفاوض، بالقوة، بالإبداع، بكسر الحواجز، بمجهودات فردية وجماعية، بإذن من دون إذن، لتكون المدينة ملعبهم. وتنرجع على الكارنتينا وين الهمة صارت تخف والملعب صار ينهمل لحديث 2016. بفترة الانتخابات النيابية قررت إحدى المرشحات بحملتها إنه تتبنى مشروع الملعب. صار بدها تحسنه عبر زراعة العشب وتركيب السياج. بيحكوا أهل الحي إنه هيدي الخطوة خوفت البعض من السيطرة على البورة، ووقفوا المشروع دغري. وكانت النهاية.
هيدا المنفذ الوحيد على البحر يلي متبقي للكارنتينا على جنب مصب النهر. منفذ يمكن كلمة كبيرة، لأنه تنوصل لهون لازم بالأول نروح لآخر الحي السكني، وبعدين نمشي شي كيلومتر بقلب المنطقة الصناعية والعسكرية تنوصل على اليوتن بآخر الأوتوستراد ونعمل هيدي التمشية الحلوة. نمرق من حد النهر، نهر بيروت، نقطع سوق السمك البلدي، منفتش على الفتحة بين الشجرات، وأخيراً منكون وصلنا على شط البحر، البحر الأبيض المتوسط.